واحد صاحبك عايزك. انا ابني الحمد لله ماليش اصحاب خالص. ده بيقول من ايام الدراسة. اسمه ايه؟ اسمه ما اعرفش حد اسمه جايز زي الفل. ازاي الحاج او؟ الحاج او ميميتان تاني يا معفن. الله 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 الله، لا الولد ده يعرفني كويس. ميميتان تاني يا ابن المعفنين. الله، ده يعرف العيله كلها. ولا يا ابن الجزار. ابن الجزار، محدش بيقول لي يا ابن الجزار غيره. عرفته بزوجته، والله عرفته بزوجته. ميمي طنطا عبده حلقوله. يا ابن الحسن شيطانك. يلا لا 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 عبده باسة. لا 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 ما اول ما لا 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 شكلك اتغير كتير عن زمان. يلا كرشت وعجلت وبقى شكلك غريب. ايه ده، انت لبسك بيكبر معاك؟ نعم. الشورت ده مش كان معاك في الاعدادي يلا ولا ايه؟ ايه يا عبدو بازا، ده زورد جديد. وحشني يا واطي. وحشني يا سيف. وحشني يا قفا. وحشني يا قليل الاصل. وحشني يا اوطى خلق الله. وحشني قوي يا ابن البوبي. طب وليه الغلط ده؟ انت اللي مديتيلك الاول. لا انت اللي مديتيلك الاول. ولا ده جابك بجهاز ولا بيبيعك الا ده عليا. مفيش فايده والله، ما في فايده. والله يا لسه عيال صغيرين زي ما احنا. والله نكبر، مهما نكبر لازم نقابل بعض بالموشح ده. وحشني يا ابن الجزار. وحشني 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 يا ابن الزرباتي. اخرس بابا، كان اكبر تاجر احذيه في مصر كلها. اكبر تاجر احذيه في مصر، وكان بيبعدك المدرسه بزبزب. شبشب. فاكر الزمزم اللي كنت بتروح بيه المدرسه عبده؟ احسن من ابوك الجزار. ماله ابوك الجزار؟ الله يرحم، احنا هنفتح على بعضينا ولا ايه؟ نفتح بقى يا عبده. فاكر لما طردوك من المدرسه وقالوا لك لازم تجيب معاك ولي امرك، اما ابوك بعت معاك خروف؟ كانش فاضي، قال لك خد بس يا ابن الزرمادي. الله يرحم والدك، بعد ما مات جم يعملوا له 40، طلع ضيق عليه عملوا له 42. احسن من ابوك الجزار يا مين. طب عمل ايه ابوك الجزار يا عمرو؟ فاكر لما ابوك عمل لك عيد ميلادك في الزريبه وخلى الخرفان تقول لك ما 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 مو؟ فاكر؟ بس ماشي يا ابن الزرمان. ولا بلاش سيره الام والاب. ما انت اللي بدات. انت اللي بدات يا مين. والله انت اللي بدات يا حبيبي. يا واد انا جاي افكرك باحلى ايام العمر. ده انا جاي افكرك بايام الدراسه وايام الطفوله اللي عمرها ما تتعوض. فاكر يا ميمي؟ فاكر ايام الدراسه؟ ياه مش فاكر حاجه خالص. يا راجل حد في الدنيا ينسى ايام الطفوله الجميله البريئه الطاهره النبيله؟ مين في حياتنا ما يحبش يرجع لها؟ دنيا كانت بلا متاعب ولا مسؤوليه، دنيا كان كلها احلام وبراءه وحريه. لسه بتقول الزعر المنيل بتاعك ده يا عبد؟ حد ينسى حصص الاناشيد والشعر والموسيقى والرحلات والجمال اللي كنا فيه؟ عمري ما انسى حصه الاناشيد يا حبيبي. فكرك بحاجه يا رب تكون فاكرها. فاكرها ان شاء الله. فاكر الاغنيه اللي كنت بغنيها دايما انا وانت مع بعضينا؟ اغنيه بتاعت ابله فضيله. يلا. طبعا. فاكرها لما كان العيال تعمل حوالينا حلقه ويقعدوا يسقفوا لنا كده؟ انت تتنسي يا حبيبي. وحشتنا ايام الطفوله يلا. وانا وحشتني والله. تيجي نرجع لحظه من لحظات زمان ونغنيها تاني مع بعض. يا ريت يا عبد. يا ولادي يا ولاد. توت توت. تعالوا تعالوا. توت توت. علشان نسمع ابله فضيله راح تحكي لنا حكايه جميله وتسلينا وتفلينا وتسمعنا كمان اسامينا. ابله ابله فضيله. واك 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 واك. احرقك وانت شبه البطه اللي عايزه تبيض كده. وان واك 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 واك. ما تقف عدل زي الناس يلا. في الله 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 الله، ما كلنا كنا بنعملها كده. ده انت اول واحد عملتها. واك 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 واك. هي مره واحده عملتها وبعد كده بطلتها خالص. ليه؟ ساعه ما الواد سعيد كان واقف ورايا والله ضربني شلوط كنت حموت فيها يوميها. الله يرحم سعيد وياك.